محمد حمدي، مدير فرع السعوديه والبحث والتطوير هنا في مصر. في علاقات اتطورت بقت اكتر الحمد لله جوه مصر وبره مصر. السنه دي احنا جاي لنا من بره مخصوص مثلا اكتر من 9 مصانع صيني عشان جم قبل كده، كانوا معانا قبل كده. حجزنا السنه الجايه كمان مساحه اكبر قدام شويه، فالحمد لله يعني احنا بنلاقي فايده قويه جدا ومؤثره، لو مش موجوده ما كناش هنيجي لحد رابع او خامس مره يعني.